التنفيذي للغرفة سنة 2013 إلى مشاركة في كتابة تاريخ لامع الغرفة العالمية بالسمان. مع التقرير المقدم وصحتها، ونبرئ ذمة رئيس الغرفة لسنة 2013 والسلام. Donc باش نحكيو ب les indicateurs de performance. باش نبداو بال effectif. 2012 عندنا 20 membres، 2013 عندنا 25 membres titulaires. حكينا اول عام وعملنا brainstorming، اول point ركزنا عليها هي l'image de marque. Donc JCI سليمان سنة خدمت على l'image de marque نتاعها. في ال page وال groupe عندنا 3.3 كيلو، معناها 3.3 mille fans. الحاجات اللي بارتاجيناهم واللي شاريناهم في الفيسبوك تشافوا في تونس الكل، تشافوا هذوما باش نعطيكم top 5. تشافوا في تونس، تشافوا في المغرب، تشافوا في فرنسا، تشافوا في الجزائر، تشافوا في بلجيكا، وفما liste طويلة معناها ثم presque 24 ولا 25 pays. نحب نقول لكم merci beaucoup على خاطر هذايا الكل ما نجمتش نعملوا وحدي، راهو انتوما اللي عملتوه، حتى انتوما ما خدمتوش ولا ما عملتوا حتى شيء سنة، راهو سنة روسكم عالية حبها لفوق على خاطر عملتوا اللي ما عملوهش عباد 3 سنين تالي وخدمتوا على رواحكم. C'est grâce عباد خدمت قبل، mais سنة صارت الماكينة خدمت، الماكينة تحركت. C'est grâce à vous les membres عملتوا l'impact وخدمتوا على رواحكم وظهرتوا في ال national وفي ال zonal. Donc JCI سليمان مخك يقف وان شاء الله ديما مخكم باش يقف. شنو اللي مفاجأة؟ ليه؟ اكثر membre نخدم على روحي. قوي على الاخر، واللي كان ال point fort نتاع JCI سليمان ما نجم يكون bien sûr كان Lion Trio اللي هو على الدين العربي. شكون يحب برشا sponsoring؟ حنان مرسل. heureusement ما بطلش معناها بعد الاكسيون تاعو. مزروب مزروب. هذايا اللي بالنسبة اللي خلاني نكمل في ال Jeune Chambre واللي شدني باش نكمل في ال Jeune Chambre هو محمد انور رمضاني. شنو certificat هذا؟ ندخل بها نقرا نهار اثنين، معناها ندخل بها نهار اثنين. يظهر لك حمل همامي. اما هو مش حمل همامي. نجم يكون كان ممكن ما عادش ممكن. عياض بشكويت. اجبد تحت الواعر Jeune Chambre. ال cadeau نتاع هذا. معناتها فرح بينا الرئيس 2013 وعطانا ال certificat de reconnaissance، اعترف بينا معناتها، حبينا نردوا له الجميل. على الطريقة الغرفويه ولا كيفاش ليها؟ شوية موسيقى. حط لنا الموسيقى المشهورة. يوسف يوسف. لا surtout pas هذه، surtout pas. هبطي ما فماش هبط. ولا فماش dégage. باش نحط من غادي معناها، حط من غادي ما يسالش. اي. جيت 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 جيت. بسام بن عبد الواحد secrétaire général، نوفل السميتي vice-président général، بلال بلالونة VPRD et trésorier ماهر العربي. باش نعملوا un forum des énergies renouvelables qui sera organisé pour sensibiliser l'importance des citoyens sur les énergies renouvelables, le potentiel de l'énergie renouvelable اللي عندنا في البلاد. باش نخدموا زاد un tournoi de karaté, faire un peu de sport، كما نقولوا الجسم السليم في العقل السليم، العقل السليم في الجسم السليم. Pour les énergies séminaire énergie renouvelable, on a comme ressources coût 2500 dinars, ressources 9000 dinars et dépenses on a prévu 8000 dinars. غرفة سليمان، je me sens chez moi. برشا اصحاب عندي هوني. Les membres du JCI سليمان 2013، vous avez excellé. C'est l'année de l'excellence. كما قلت انت سليمان، فماش شكون في ال national ما يعرفش سليمان. من الشمال للجنوب يعرفوا سليمان. Surtout grâce à la médiatisation parfaite. Bravo زياد، يعطيك الصحة. اجتهدت وصلت. انا قعدت بات وسالت برهان في حاجه، قلت له كيفاش Jeune Chambre سليمان ما خدتش récompense لا à l'échelle zonale ولا à l'échelle nationale، vu الخدمة تاعنا اللي خدمتوها. ان شاء الله عياض يكمل في المشوار هذايا وغرفه سليمان تتالق معناتها chaîne nationale ولا chaîne internationale زاد. 2013، 2013 كما نقول، 2013 بالنسبة لي كان اكتشاف على ثلاثة واجهات. اكتشفت زياد على خاطر رؤساء مش كان بال programme وبالخدمه، زاد بالمواقف وبالقرارات اللي يخدمون في وسط العام. ورا زياد ما نجمش نشكر زياد من نشكر l'équipe اللي وراه، surtout المكتب التنفيذي. هو قال لي انا مش باش نفخوا احسن secrétaire général national وائل الدخيلي. كيف كيف زاد نحب نشكر l'équipe médiatique نتاع سليمان. Bravo، bravo، bravo. رجعت عطيت قيمة و valorisé للخدمة نتاع الغرفويين presque الكل، مش كان سليمان بركه، في Business Forum، forum ماتماتا، في l'assise، في ال convention. Donc ريت شوية فيديوهات، donc c'était extraordinaire comme travail، bravo. نحب نوجه الكلمة لخويا عياض، نقول له bon courage، نقول له مبروك الساعة على الرئاسه. خويا زياد مشكانه، تبارك الله عليك، كان عام حافل وكان لنا ال chance السنة اللي شاركنا في ال forum معاكم. نوجه الكلمة خويا عياض، ان شاء الله مبروك عليك الرئاسة وان شاء الله bonne continuation وان شاء الله ديما هكا ملمومين في الخير. نحب نحيي الهيئة القديمة تاع 2013 ونشكرها على العمل اللي قامت به، ونهنئ زاد البيرو الجديد بتاع 2014. ان شاء الله نقوموا بخدمة مع بعضنا يعني في سليمان والبرا من سليمان. من احسن الغرف في الاقليم الانيف خاصة وفي في تونس عامه. فخور جدا اني نشوف غرفة تعطي l'exemple للغرف الاخرين اقليميا ووطنيا، ان شاء الله عالميا في الاعوام القادمة. نشجعكم انكم تشاركوا في l'Académie des officiers pour la qualité des formateurs اللي فيها، pour la diversité des ateliers. Il y a même pour les conseillers juridiques et le conseiller médiatique à part les vice-présidents locaux. Donc نرفعوا الجلسة. هجوم. سي علي، سي علي، ربي يسكر لي برنامج. Honky tonk, well you should hear jokes, a honky tonk. You know how I feel. Please rest it all night. وما غابني كيف زين البنات عندهم ضايع خسارة. هاني جينا توا باش هاني باش نجيا. عجبوني اسكت. غادي في عاري نجر ماضي مش مع زرقة. هيا فاضي نادي هيا. محمد صلاح sexy lady. خموا في حاجه، خموا في خاطر نصور فيديو انا تو. JCI سليمان، مخك ياقف.